تعالوا تعالوا. كان بودي يا اخواتي اقول لكم تعالوا نتفسحوا، تعالوا نتدلعوا، تعالوا نروح اي مكان، بس للاسف تعالوا اوريكم انا عامله ايه. هو مش للاسف، هي بصوا هي حاجه حلوه والله العظيم ولذيذه وجميله وتستاهل بقك يا ست الكل. عاوزاكي بقى تدخلي برجلك اليمين وتشمرك مامك الحلوين وتقولي بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. شايفه طبق السلطه القمر ده متقطع عليه قرن فلفل حامي يستاهل بقك. حطي بقى لايك، يعني لايكات كتير كده للفيديو، شيريه في كل مكان، ولو انت جديده يا ست الكل اشتركي في القناه وفعلي زرار الجرس عشان يوصلك زغروطه من قناتي اشعار بكل لايف او بوست او فيديو جديد بمشيئه الله هقدمه معاكي الفتره الجايه. بصوا بقى هنبدأ يومنا مع بعض بالعشوة الجميلة دي، وهتشوفوا مشترياتنا الشهرية بتاعة البيت يعني من السوبر ماركت وكده، وهتشوفوا كمان مشتريات خاصة بيا. انا عارفة ان انا كان المفروض اعمل كده من زمان، بس هتكلم معاكم يا بنات الموضوع محتاج ارادة. انا مش عارفة احكم نفسي، بس يعني بصوا انتوا هتعرفوا كل حاجة بتفاصيلها داخل الفيديو، فعايزاكم تدعولي دعوة حلوة كده من القلب. جهزت السلطه والرز على النار يا دوبك، يعني ايه خلاص كده الرز اتشرب وخلاص، يعني دقايق وهيطفي عليه، بيطلع بقى مفلفل كده وبيبقى تحفه. وصينيه البطاطس بتاخد لون زي ما انتوا شايفين. لما بشغل الفرن من تحت والشوايه من فوق بوارب الفرن مش بقفله، تمام كده عشان لا قدر الله يعني الازاز ما يفرقعش. المهم يا اخواتي طبعا عامله كوبايه النسكافيه بتاعتي وانا واقفه بعمل اكل، بقعد كده اتسلى واشربها عشان انا لسه بيبقى يومي طويل، يعني مش بنام غير تاني يوم الصبح، فلسه بيبقى يومي صعب. زي ما انتوا شايفين، ايوه صدقوا عينيكم، بصوا الساعه كانت داخله على 3 بالليل، وفعلا انا باكل في الاوقات دي. انا باكل لما جوزي بيرجع من الشغل بس. فباقي الاكل عنده في علبه عشان هدخله التلاجة. وادي شكل الاكل بتاعنا يومي يومي على الجمال، تحفه يا بنات، يستاهل بقكم الرز مفلفل. والفراخ كانت بصراحه تحفه، بس بصراحه انا مش فاكره الفرخه دي كنا جايبينها ساعه موضوع الولاده من التجهيزات بتاعه الولاده وكده ولا ايه، بس هي صغننه كده وبتستوي ولحمها دايب ورهيبه. فالف هنا والشفا على قلب كل اللي كل. وادي صينيه البطاطس بتاعتنا، قولوا لي بقى كده رايكم في شكل الاكل. وبس والله يا بنات، يعني هنكمل بقى كده مع بعض الفيديو واوريكم المشتريات. بصراحة مش انا اللي بنزل، انا تافهة شوية. لما بنزل السوبر ماركت بيبقى كل تفكيري في الحاجات اللي احنا نجيبها اللي هي ايه، مش اساسيه ولا ضروريه. فابو عمر صراحه مش بيحب ياخدني معاه حوار السوبر ماركت ده. الحاجات بتاعه البيت اللي هي بتاعه الشهر وكده هو اللي بيجيبها لي، فانتوا هتشوفوها معايا. طبعا بحتاج كلور يعني كلور الوان مش كلور ابيض، انا بستخدم الالوان اكتر من الابيض، بس هو دايما بيجيب لي العرض ده او لو موجود قدامه يعني. فجاب لنا الاساسيات بس اللي احنا محتاجينها. كنت عاوزه شامبو وصابون وش للبيت وفيتروب للاولاد، دي طبعا من المشتريات برضو الاساسيه والضروريه. مناديل، بسكوت للاولاد، طحينه عشان خلصانه، علبه مرق الدجاج، الحاجات كلها بقى اللي ناقصه البيت وكده بنجيبها، واحيانا مش بتتجاب كلها مره واحده. بامبرز برضو لو محتاجينه عشان الاولاد وكده. ورنجه زي ما شفتوها معايا كده الفيديو اللي فات، على فكره ده كان النوع بتاعها. عايزه اقول لكم البنات خطيره، طلعت حلوه جدا عجبتني قوي بصراحه. وزبادي وكيكه وعصير برضو للاولاد. بصوا حاجات شويه تحبيش كده للاولاد وحاجتنا اللي احنا بنحتاجها. وبالنسبه للحاجات اللي لا غنى عنها، رز، مكرونه، سكر، زيت، سمنه، الحاجات دي كلها انا الصراحه كان لسه عندي فما طلبتهاش. والحاجه اللي بتخلص من عندي اول باول بجيبها، يعني مش بستنى مثلا الشهر يخلص عشان ابتدي ان انا اطلبها، لا لقيت مثلا خلاص فاضل اخر كوبايه رز موجوده في البيت او اخر كيسه رز مفيش غيرها، ببدا يعني ايه اطلب تاني بقى، يعني اقول لابو عمر خلي بالك الرز خلص، خلي بالك المكرونه خلصت، انا محتاجه كذا محتاجه كذا. فعشان كده بقول لكم احنا مش بنجيب الحاجه كلها بتاعه البيت مره واحده، احنا ممكن نجيبها على مراحل، او ممكن يعني ايه جبنا النهارده حاجات ناقصانا نفوت كمان يومين 3 ونبتدي نجيب باقي الحاجات بتاعه البيت زي اي بيت عادي يا بنات يعني. بس كده خلاص بقى برص كل حاجه مكانها، والحاجات اللي محتاجه تدخل الغرفه جوه من المناديل والبامبرز والكلام ده بدخلها. وبعد كده بقى طبعا اولادي ببتدي ان انا اديهم الشاور بتاعهم وابتدي اروش عليهم كده. انتوا عارفين ان انا اشتريت السيرم والكريم دول مؤخرا، يعني جبتهم وريتها لكم وسط مشترياتي. المهم يا اخواتي
انا قلت خليني اجربه على شعر تيتوية. بصوا هو انا بعمل كده وانا قلبي واجعني، اللي هو لا ما تعمليش كده، ارجعي في كلامك. مش بحب الصراحه استخدم لها على كمان ما تبقاش تقيله على فروه راسها وتضرها بدل ما تفيدها. هي طبعا كل الحاجات دي المفروض ان هي بالزيوت وحاجات زي كده عشان الشعر الكيرلي اصلا. المهم يا بنات حطيت كريم على سيرم وبدات ان انا ادهن لها شعرها عشان محتاجه اسرحها واشوف يعني هيبقى نتيجته حلوه في شعرها ولا لا. انا بستخدمه ليا وهبقى اقول لكم تجربتي معاه يعني كنور بقى ماشي. سيبكم من ان انا بجربه على شعر اولادي وكده، انا فعلا محتاجه حاجه لشعرهم الكيرلي. حد كان قال لي على، اللهم صل على النبي، اسمه ايه، مش عارفه اسمه بندولين تقريبا، مش فاكره. المهم قالت لي في دهان حلو هنا يعني في الماركه دي لشعر الاولاد. هبقى ادخل كده وادعبس وابحث عنه واشوف لو لقيت حاجه كويسه هجيبها. اللي متابعني كويس كان هيشوف تيتويه وهي صغيره ما شاء الله شعرها كان ناعم وكان تقيل. لما كبرت غيرت نفس عموري بالظبط. يعني انا كنت بعمل اصلا لعمر شعره بتوكه وهو صغنن، كان بيبقى شبه الصينيين كده يعني من كتر ما هو شعره ما شاء الله كان ناعم. فمعرفش يا بنات اولادي بيكبروا شعرهم بيغير. المهم الشعر الكيرلي حلو برضو كده وبيعجب ناس كتير، وسبحان الله محدش عاجبه حلو، لا اللي شعرهم لسه عاجبهم ولا اللي شعرهم كيرلي عاجبهم، بس ما علينا. المهم بقى يا اخواتي كده ايه، استلمت الاوردر القمر ده وقلت خليني ان انا اصوره لكم. بصوا هو انا المفروض بدل ما احاول ادار الدفوهات اعالجها او احاول ان انا اخد مع نفسي موقف، بس والله يا بنات فعلا في حاجه غلط، انا مش قادره اعمل ده. مواعيدي ملخبطه خالص في الاكل زي ما قلت لكم في بدايه الفيديو، باكل في وقت متاخر جدا، بشرب بيبسي كتير جدا لدرجه ان انا مدمنه عليه يعني. فكل ده طبعا مخلي الموضوع بصوا مبهوأ مني قوي. فالمهم هتشوفوا انا اشتريت ايه. بس قبل اي حاجه قلت خليني اوريكم البيجامه القمر دي، لقيت نزل عليها عرض في جوميا واخده تقييمات كويسه وبيقولوا ان هي حلوه وخامتها كويسه قطن. انا جبتها طبعا اللي هي بنطلون واللي هي نص كم، او في منها اشكال تانية يعني، المفروض في منها شورت وفي منها برمودا، بس انا جبت اللي هي ايه النص دي. فتحتها بقى بصراحة اول مرة اشتري فعلا حاجة ليا انا يعني، مش هتكلم على اولادي، انا الصراحة بتعمل لهم مع كذا براند كده حلوين، بجيب لهم من جوميا برضو بيبقوا كويسين والحاجة نفس الشكل. اما ليا انا بسبب المشتريات اللي كنت جايباها قبل كده كان خلاص جالي عقدة من الحوار ده. ف يعني لما فتحتها كده للوهلة الاولى لقيت نفس الشكل بالظبط، بصراحة تحفة عجبتني وحلوة قوي. بس انا عندي مشكلة مع اللون الجري، مش عارفة العيب في اللون نفسه ولا العيب في الخامة. هي المفروض ان هي قطن 100%، حتى كمان مطبوع عليها التيكت بتاع المصنع كده، وحلوة قوي وما شاء الله كويسة يعني وخامتها حلوة. بس اللون الرمادي ده بحس فيه حاجة من جوه كده محبحبة في الخامة بتاعته. حتى لو فاكرين التوبات اللي كنت شارياها اللي هي القطات دي، برضو كان اللون الرمادي فيهم نفس الموضوع ده، بس هي فيها مطة لكرة كده بسيطة. وزي ما انتوا شايفين بحاول اخلي عموري يساعدني كده عشان اعرف اوريكم الخامة. هي طرية خالص يا بنات والصراحة حلوة، والستايل بتاع البنطلون بتاعها تحس ان هو مجسم كده والرجل من تحت على واسع شوية، فشكلها شيك يعني، شكلها في اللبس تحفة، نفس الصورة بالظبط يعني، نفس الصورة اللي هي على الموديل كده من بره. واللي على التيشيرتيه دي تطريزه يعني، هي اصلا مش طباعه على البنطلون بس، لا التيشيرت كمان متطرزه. سعرها كانت في العرض 300 جنيه او 300 الا جنيه تقريبا بدل 480. فسعرها حلو بالنسبه للخامه كويس جدا، لاني بشوف حاجات بره او في السوق عامه يعني بتبقى خامتها كلها بليستر، او الخامات اللي هي الفيزون دي ما بتبقاش اللي هي يعني، عارفين يا بنات مش اللي هي بتشرب بالعرق يعني، عزكم الله. بس فبصراحة عجبتني حلوة يعني. المهم بقى جينا الكينج الليلة دي اللي انا اصلا طالبة الاوردر كله عشانه. انا جبت ده يا بنات ومش عارفة الماركة بتاعته حلوة ولا لا، يا ريت لو حد جربه يكتب لي في التعليقات. هو عبارة عن كورسيه كده، حسيت ان ده هيبقى احسن من اللي انا كنت شارياه قبل كده. لو فاكرين بعد ما ولدت تيتوية في فترة تقريبا انا جبت كورسيه كان
يا بنات عبارة عن شورت، بس عارفين بقى الشورت بيتبرم بيترفع، تحس ان هو يعني مش عارفه ما فيهوش خياطه من تحت، الخامه بتاعته بتبقى مش متخيطه فبيتبرم كده ويتلف، وتحس ان انت مش متحكمه فيه. فالصراحه كان بيضايقني جدا وما كنتش عارفه اواظب حتى ان انا البسه. وحسيت ان بعد الولادة على طول لما لبسته في لولي جاب معايا نتيجة عكسية، يعني فضلت لابساه حوالي 3 ايام ورا بعض، كانت الدنيا تمام. في يوم واحد قلعته لقيته جاب معايا نتيجة عكسية، مش عارفة ازاي. المهم ان هو ده شكله. هي كل مشكلتي معاه بقى انه طلع مقاس كبير، يعني المفروض اجيب مقاس صغير اصغر من مقاسي عشان يلم بقى الدنيا دي كلها، يعني يلم بقى منطقة البطن والجناب وكل الكلام ده. بحاول اوريكم الخامة، وهو اسمه كده سيلفي. وبس والله يا اخواتي، يعني ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. ما تنسونيش بدعواتكم وتحطوا لايكات كتير للفيديو، وهسيبكم في حفظ الله ورعايته، ومع السلامه احلى خلطاته في الدنيا. باي باي. باي.